اسأل نفسك سؤال: لو نجم الفريق عندك اتصاب أو غاب، هتعرف تاخد الدوري؟ شركة شحن شغالة كويس، طلبات داخلة وعملاء ثابتين والإدارة مطمنة. فجأة موظف التشغيل الأساسي مشى، اللي كان بيعرف يتعامل مع السواقين وبيحل مشاكل التأخير وبيظبط خطوط السير، وفي أسبوع واحد الشحنات اتأخرت والعملاء اشتكوا، وصاحب الشركة اكتشف إن الشركة واقفة على شخص مش على نظام. وده أخطر نوع نجاح. الموظف النجم قيمة، بس الاعتماد عليه خطر. أي شركة شحن لو التشغيل ماشي بخبرة شخص واحد يبقى المشروع هش، حتى لو باين قوي. النظام هو السواق اللي عمره ما يتأخر. في الكورة في فرق بتبني لعبها على نجم واحد، وأول إصابة المنظومة بتنهار. الفرق الكبيرة بتكسب حتى وهي ناقصة علشان عندها نظام، مش لعيب واحد بتعتمد عليه. في استشارات شركات الشحن أول حاجة بدور عليها: هل التشغيل مكتوب ولا محفوظ في دماغ شخص؟ لو في دماغ شخص الخطر قريب. لو شركة الشحن عندك ممكن تتعطل لو شخص واحد مشى. الاتصال دلوقتي مش تطوير، ده حماية للمشروع. كلمني وخلينا نظبطها مع بعض. أنا الدكتور أحمد أبو المعاطي، وفي ملعب البيزنس هنعلمك إزاي تلعبها صح.